البنك المركزي الأمريكي رفع سعر الفايدة بمقدار 75 نقطة. الخبر ده لوحده كفيل برفع ضغط مليارات البشر. يا ترى ليه؟ وليه كل ما الفيدرالي الأمريكي يرفع سعر الفايدة نلاقي باقي الدول بتعمل زيه؟ هو الموضوع تحدي ولا ليه أبعاد اقتصادية تانية؟ طيب وده ايه علاقته بالأسعار؟ طيب أنا كمواطن ماليش في أي بطيخ، ليه وازاي بتأثر بكل الارتفاعات اللي بتحصل دي، اللي وصل عددهم ل4 ارتفاعات متتالية خلال فترة وجيزة جدا، ومتوقع مزيد من الارتفاعات. فاللي هنحاول نبسطه مع بعض في الحلقة دي هو ليه أسعار الفايدة بتزيد طالما بتعمل كل القلق والدربكة دي، وأنا كمواطن عادي ازاي رفع سعر الفايدة ده بيأثر على حياتي وعيشتي. التضخم هو ظاهرة عالمية، واللي معناها بكل بساطة للي ما يعرفش ان يكون فيه طلب متزايد على الشراء او على السلع، لكن السلع دي مش متوفرة، فده بيخلي بالتالي ان سعرها يزيد. طيب السلع دي مش متوفرة ليه؟ اما الاسباب سياسية زي المشاكل اللي حاصلة ما بين روسيا واوكرانيا، او مشاكل مثلا بسبب الاغلاق اللي حصل في 2020 وخلى ان الانتاج قليل جدا بالنسبة لطلب الناس على الشراء، فكل ده مجتمع بيخلي في تفاقم في ظاهرة التضخم. طيب وده برضو ايه علاقته برفع سعر الفايدة؟ كبار المختصين في مجال الاقتصاد شايفين ان رفع سعر الفايدة وعلى حسب ما بيذكر التاريخ بيساعد على تقليل التضخم. ازاي الكلام ده؟ هنشوف دلوقتي. لما سعر الفايدة يزيد ده بيساعد على حاجتين. اول حاجة بيشجع الناس على ايداع اموالهم في البنوك، فالبنك كده بيشجع الناس على انهم يدخروا اموالهم في البنك. تاني حاجة بتحصل ان لو عندي نية للاقتراض من اي بنك فانا هأجل النية دي شوية. طب ده بسبب ايه؟ بسبب ان سعر الفايدة حتى على المبلغ اللي انا هقترضه برضه هتكون عالية جدا، فبكده أصعبها على نفسي بمزيد من الديون ومزيد من الفوائد، وده هيخلي الناس حتى الدول يأجلوا فكرة الاقتراض شوية. حد هنا يجي يسأل طب وده ايه علاقته بالتضخم او ازاي هيقلل التضخم؟ الفكرة هنا ان لما البنك يلم الفلوس او الاموال اللي موجودة مع الناس ده هيكسر عنصر مهم جدا من عناصر التضخم، واللي هو زيادة الإقبال على الشراء أو الطلب الزيادة، فده هيخلي أسعار السلع تهدى شوية، وهو ده اللي الخبراء متوقعين إن هو يحصل. لكن أعتقد إن ده ممكن يحصل لو الظروف المحيطة مش بالسوق اللي احنا فيه ده. يعني كده رفع سعر الفايدة مرتبط بمحاولة تخفيض أو تقليل التضخم، لكن في نفس الوقت ده بيسبب أصلا ركود اقتصادي، بمعنى تقليل في نشاط حركة الاقتصاد، لأن البيع والشراء هيقل بشكل كبير. في نفس الوقت التوظيف كمان هيقل، مش بعيد يكون فيه تسريح كمان للعمالة. فبكل بساطة احنا كده فهمنا ان رفع سعر الفايدة لامتصاص السيولة اللي موجودة مع الناس، لتقليل الاستهلاك، للوصول للمرحلة اللي بعدها وهي تقليل التضخم. طيب ايه اللي بيخلي الخبر ده يعمل القلبان ده كله؟ هو لما البنك بيرفع سعر الفايدة مش كل الناس بتجري عشان تعمل ايداع لفلوسها على امل الحصول على الفايدة الزيادة اللي هتعود عليها. مش بس الاشخاص العادية اللي بتعمل كده، كمان المستثمرين اللي موجود سواء في الدول الناشئة او في الدول النامية بيسحبوا استثماراتهم ويروحوا يعملوا ايداع في البنك المركزي الامريكي. معنى كده ان في استثمارات اتسحبت، في بطالة هتزيد، فرص عمل هتقل، منتجات او سلع هيقل توفرها، فده هيسبب رفع في الاسعار اكتر، خصوصا في ظل الاوضاع الغير مستقرة اللي العالم كله فيها. وزي ما قلنا من شوية انك لو عندك نية في الاقتراض في ظل رفع سعر الفايدة، النية دي هتتأجل شويتين، ومش بس ليك انت كشخص او كفرد، كمان بعض الدول اللي بتعتمد في استثماراتها وفي تطويرها على الاقتراض هي كمان هتأجل اقتراضها. وفي حالة سعر الفايدة المتغير هيسبب مزيد من الديون عليها، لان سعر الفايدة المتزايد هي مش هتقدر توفي الطلب ده، فهيزود الديون عليها اكتر، فده هيزود المشكلة على المواطن العادي اللي الخدمات والسلع واي حاجة هو محتاجها هتقل بنسبة كبيرة. بالتالي لما تقديم السلع والخدمات يقل، خصوصا مع تحجيم الاستيراد بسبب الأحداث اللي موجودة عالميا، ده هيسبب زيادة في الأسعار، فده اللي بيخلي كلمة رفع سعر الفايدة بتعمل ضجة وقلبان كبير جدا عند أي حد فاهم بيسمع الكلمتين دول. فهنلاقي إن بالنسبة للدول اللي بتعتمد بنسبة كبيرة على الاستيراد، رفع سعر الفايدة بالنسبة للبنك المركزي الأمريكي ده بيزود التضخم عندها، ما بيقللهوش. كمان بيزود عبء الاقتراض عليهم وعلى مواطنيهم، لأنه بيكون الاقتراض وقتها مكلف زيادة عن اللزوم.
ده غير انه بيسحب الاستثمارات من البلدان بتاعتهم عشان يعملوا ايداع، اصحاب الاستثمارات دي يعملوا ايداع في البنوك الامريكيه. فهنا ممكن نقول بكل بساطه ان رفع سعر الفايده ممكن يكون بيقلل التضخم عند البلدان دي، لكن بيزودها في بلدان تانية. يعني بالعربي كده مصائب قوم عند قوم فوائد. وما نقدرش نقول ان المشكله دي وليده اللحظه، لان هي موجوده وتزايدت جدا من فتره الاغلاق اللي عملت عدم توازن تام ما بين الطلب وما بين العرض. لكن بالرغم من الرفع المتتالي لسعر الفايدة وربطه بتقليل التضخم، هنلاقي ان النقطة دي اصلا في حد ذاتها عليها اختلاف ما بين مؤيد للفكرة وما بين معارض للفكرة. لكن بالنسبة للبنك المركزي الامريكي فهو مستمر في الاجراء، وكمان من المتوقع هو الاستمرار في رفع الفايدة وصولا ل 2023. بعض الدول اللي ميزانيتها بيحصل فيها عجز في الموازنة بتضطر ان هي تلجأ لفكرة الاقتراض. طيب مع رفع سعر الفايدة الاقتراض بالنسبة لها هيكون مكلف جدا وهيزودها كمان ديون، فإما إنها تضطر تعمل كده بغض النظر عن الديون أو بغض النظر عن العواقب، أو إنها تضطر تتعايش مع العجز في الموازنة، لكن ده طبعا بيضغط أو بيجي أكتر على المواطن العادي. كده احنا عرفنا الهدف من رفع سعر الفايدة وليه الخبر ده اصلا بيعمل الضجة دي كلها وازاي بيأثر علينا وعلى حياتنا كأشخاص عاديين. طيب وفي حالة زي دي المفروض الناس تتعامل ازاي؟ هنا بقى وعلى حسب رأي الخبراء والخبرات السابقة، لو في حاجة شايف ان عدم شرائك ليها مش هيكون مؤثر قوي في حياتك او استبدالها بشيء ممكن يكون اقل تكلفة مش هيأثر برضو في حياتك، فحاول تعمل كده. حاجة كمان، لو معاك مبلغ ما تخلوش زي ما هو فلوس، وحاول تحوله لأي شيء سهل شوية في فكه زي الذهب مثلا. وفي حلقة موجودة على القناة بتفصل النقطة دي بشكل أوضح من كده، موجودة من كتاب مليونير في دقيقة واحدة، ممكن ترجعوا لها لو حبيت. سيب لكم اللينك بتاعها في الوصف، ممكن تشوفوها لو حبيتوا. كده نكون خلصنا الافكار اللي كنت حابة اشاركها معاكم. يسعدني جدا لو عجبتكم الحلقة ودعمتوها بلايك، والجديد معانا يشترك في القناة، وطبعا ما تنسوش تفعلوا جرس الاشعارات وتشاركوا الحلقة مع اي حد وانتم شايفين انه ممكن يستفاد من الحلقة دي. واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة. Watch.